مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في يدفه لليتامى دفاع حن قلبي له فاز شوكا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقاء وغدا نيرا مشرقا كان من نفسه حين خان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم طلقا حن قلبي له فاض شوكا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه كان في يده منهجا وسطا كانت تسعده بسمة البسطا سيد في الكرم كمة في العطاء مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في يدفه لليتامى دفاع حن قلبي له فاز شوكا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقاء وغدا